Hi guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا كلياتكم بخير. مثل ما شفتوا بالعنوان، اليوم رح نعرف نحن وياكم جنس ال baby. So الفيديو اليوم منه vlog ومنه سفرة ومنه رحلة ولا حتى تحدي. الفيديو هو معنوي، حيضل عنا بالقناة مشان نتذكر نحن وانتو، فخليكم معنا لاخر الفيديو لنعرف شو جنس ال baby. وكمان لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا like وتكتبوا لنا تعليق حلو مثلكم. Let's go. مشان تفهموا الفكرة ونحن شو بدنا نعمل لنعرف شو جنس ال baby، فاجينا اول شي هلا على محل بيبيع ورد. حناخد باقتين ورد، وحدة زرقاء وحدة زهرية، وبعدين تفهموا شو حيصير. الحماس ألف يا جماعة. جايين هلا ناخذ الورود، الباقات كتير طالعين حلوين. نشوف هلا شو راح يكون ال baby. فريق البنات، فريق الشباب. الوردات كتير حلوين، كتير حلوين. هو الزلمة جوا عملهم بحب كمان بنبسط لنا. اجينا اخذنا وردات عرسنا من هون قبل سنتين. نعم. ورجعنا ناخذ وردات ال baby هلا. الزلمة كمان بسط لنا كثير وتمنى لنا الخير وعملهم بحب. شوفوا المنظر اللي ورانا، جو الخريف بهالمنطقة كثير حلوين. ولينا، شو بتقولي للمنطقة؟ احلى location بصراحة واحلى اجواء خريف. الآن هي اللحظة الحاسمة. شو بتتوقعي انت طيب ولينا؟ هلا اجوا دور توقعاتنا، انت شو بتتوقعي؟ هلا انا وقت ما حبلت وكل اللي حوالي بيسالوني شو حاسه شو حاسه شو حاسه، بصراحة اذا كان صبي حانبسط كتير كتير كتير، اذا كانت بنوته حانبسط اكتر بزيادة. بس اهم شيء مثل ما بقولوا الخلقة التامة، ويمضي كل شيء بخير وسلامه. اهم شيء انت بخير وسلامه، ويكون ال baby كمان حالته 100%. تماما. فانا ما حاحكي لانه ما بعرف بشو حاسه، اوقات بحس صبي اوقات بحس بنت، فما بعرف عن جد ما بعرف. انت شو احساسك؟ والله الصراحة انا كمان ملخبط، ان كان صبي ولا ان كان بنت. نحن بانتظارك بالحالتين، راح اكون بالحالتين مبسوط، بس اتوقع 99.99% انه تكون بنت. Okay. إيه. انا كثير متحمسة بصراحة، هيك ما بعرف صارت لحظة لنعرف شو ال baby. خلي بالك هلا كم دقيقة وراح نعرف، بس مثل ما قلنا المهم الخلقة التامة وتقومي انت كمان بالسلامة، ان كان صبي أو بنت. ولا بنت رح نكون مبسوطين كثير. ونحن بعد كم سنة اولادنا راح يشوفوا هذا الفيديو وراح تنبسطوا انتم كمان. عم نستناكم نحن. And we love you. ولينا، احكي لنا شو فيه هذا الظرف. So انا من يومين كنت عند الدكتورة وعطتني الظرف موجود فيه شو جنس ال baby. سير هلا حيفتحه. متحمس كثير انا، عم برجف. وحسب المكتوب بالظرف حيعطيني الباقه اللي نحن جبناها، يا زهري يا ازرق، وحنعرف شو جنس ال baby. تخيلي اخذ الباقه واهرب فيها انا وما خبرك، اتركها بيني وبين حالي. لا ما بصير. يلا خليكم معنا وشوفوا الفيديو للاخير. بس قبل ما نعرف شو جنس ال baby سألنا العيلة شو متوقعين. اول شيء معنا خال ال baby، حنساله شو بتتوقع يكون صبي او بنت؟ كان بنت او شاب، مهم يكون الخلقة التامة، بس انا بفضل انه يكون صبي. Okay. ومعنا حدا تاني طبعا، جيني الوحيدة اللي بتعرف شو جنس ال baby، فما حاسألها اذا بتعرف صبي او بنت، بس حاسألها was meinst du، جيني؟ Also ich kenne das Geschlecht, aber ich werde mich nicht äußern. Ich freue mich. Okay. حماتي، شو متوقع، حنجيب صبي او بنت؟ مرحبا. أول شيء كل شيء من الله يا محلى، بنت ولا صبي المهم تقومي بالسلامة، هذا أهم نقطة. عندي أحفادي بنات وعندي صبيان، بس كنت بتمنى تجي بنت، بنوتة صغيرة حلوة. احساسك؟ إحساسي صبي. Okay. وتقومي بالسلامة، هذا أهم شيء. ناري، بما انه اول مرة حتصيري عمامة، شو بتتوقعي؟ بنت او صبي؟ هلا انا بما اني العمه واكيد انا ما حكون تس، بس انا بتوقع انه بنت. Okay. على انت شو بتتوقع؟ بتوقع صبي. Okay. اهلين اختي، شلونك؟ دقينا لكم مشان ناخذ التوقع تبعكم، شو بتتوقعوا رح يكون ال baby؟ ايوه، هلا انا بقول غالبا، مش انا، إيه، انا بقول صبي. انا من اول يوم كنت حاسه انه صبي. هلا صهر، كيفك؟ راسي بالشير. انت شو بتتوقع معلم؟ شبل شبل معلم شبل. يعني انتوا الاثنين صبي. اثنيناتنا. تمام. السلام عليكم اخوي. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ الحمد لله، شلونك انت؟ الحمد لله. بدنا نسألك سؤال، ايش بتتوقع، صبي ولا بنت رح يكون؟ انا بتوقع انه صبي. تمام. نسرين؟ انا عندي احساس كمان انه صبي، بس ممكن يطلع بنت، يعني ما بعرف الاثنين. لا بس قولي لي صبي يا بنت، شو بتتوقعي؟ صبي. انت واحمد قلتوا صبي. ايوه. ايوه. تمام، يعطيكم العافية. Hi ماما، بدي اسالكم شو بتتوقع جنس ال baby، صبي او بنت؟ صبي. السماء في عيونهم. شو يعني؟ قربي قربي وجهك لشوف. بنت. Okay. عروسهم بس عروس بذكاء. احساسك؟ احساسي في ذكاء. عيجان؟ عيجان بلا وكر. Okay ماشي، ساعته. بس انت بما انه اول مرة حتصيري خالة، شو بتتوقعي جنس ال baby، صبي او بنت؟ هلا انا اتوقع انه يكون صبي، معنا صبيان بالعيلة وحابة هالمرة تكون تجربتنا مختلفة مع الصبي. Okay sorry، انت ايش تتوقعي؟ هلا انا ما بعرف صراحة، بس حابة هيك اعمل جكر للكل واقول بنت، لانه الكل عم بيقول صبي صبي، ممكن يكون صبي، بس انا قلبي كمان حاسسني صبي صراحة، هيك يعني حاسة انه اول ولد لازم يكون لك يكون صبي، ما بعرف ليش. Okay. بس هيك جعبالي اعمل جكر للكل واقول بنت. المهم يعني الخلقة التامة. أكيد، صبي أكيد. ولا بنت، المهم الخلقة التامة أكيد. وتكون صحة الجنين بخير. فعندي عنا هون صبي وانتي بنت. بنت. Okay. وهلأ صار وقت اللحظة الحاسمة. خلينا ما تطلعي. ها قلبي عم دق والله العظيم. ولينا ديري. شو بتتوقعي؟ انا اعطيكي، اعطيكي هي. Ist richtig, ne? Okay.